السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا دايما بخير. وحشتوني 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 من اخر فيديو. النهاردة الجو يا جماعة ساقعة تلج كده. قلنا طبعا لازم نقوم نتشطر ونعمل اكلة جميلة تدفي كده بطننا، واكلة موفرة وجميلة. ايه هي يا شوشو؟ طبعا يا جماعة العدس او شوربة العدس. ما شاء الله تبارك الرحمن. جبنا طبعا ربع كيلو من العدس ب15 جنيه. طبعا يا جماعة انتوا لو نفرين 3 ممكن تعملوا اقل كمان من ربع كيلو، بس انا قلت اكتر كده شوية ينفع غدا او عشاء او تاني يوم لو اتفضل طبق كده نقضي بيه اليوم. ومعانا شوية جزر حلوين، 4 جزرات وبصلاية وطماطميتين وفصين توم. بسم الله ما شاء الله تبارك الرحمن. وطبعا معانا شوية بتنجان عشان نقليهم. لزوم طبعا العدس بتاعنا النهارده. والعدس بتاعنا اهو، العدس بتاعنا اهو. والله يا جماعة احلى اكلة في الشتاء تاكلوها هو العدس او المحشي. طب ما فيش محشي يا شوشو يبقى في عدس. ويلا نسمي الله ونشوف دلوقتي هنعمله ازاي. طبعا معانا كده شوية شوربة زي ما انتم شايفين، كنت عاملة اكل وبعدين اتفضل مني شوية شوربة، مش هنرميهم خسارة. غسلنا طبعا العدس بتاعنا كويس، وبعد كده هنحطه في قلب الشوربة بتاعتنا زي ما انتم شايفين اهو. ما شاء الله تبارك الرحمن. وطبعا احنا كنا نضفنا بقى الطماطم ونضفنا الجزر ونضفنا البصل وقرنين وفصين الثوم. هنحط ده كله كده، بصوا يا جماعه تقطيع كده كبير، هنحطه في قلب الشوربه على طول. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. وهنديها كده 10 دقايق او ربع ساعه. الخضار كله كده يتهري في قلب العدس بتاعنا. بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. يلا قومي الجدعاني كده واعملي شويه شوربه عدس في الجو الساقع والتلج اللي احنا فيه. وادي العدس بتاعنا بسم الله ما شاء الله. طبعا الخضار كله اتشرب مع بعضيه كده واتهرى. طبعا احنا بقى هنفرمه كده على الخلاط. بصوا انا بوري لكم اهو كله كده اتهرس في قلب بعضه. جبنا طبعا الخلاط وضربناه ضربتين في قلب الخلاط لغايه بالمنظر اللي انتوا شايفينه دون. انا عايزاه بقى يتفرم كويس، ما يبقاش فيه حته جزر ولا حته طماطم، كله كده يتهري في قلب بعضيه. طبعا عبال ما يغلي هنقلي راسه البتنجان بتاعتنا. ما شاء الله تبارك الرحمن اهو زي ما انتم شايفين. ومجهزه الدقه بتاعتها على طول في ثواني. بصوا بقى يا جماعه حصل موقف دلوقتي. طبعا النور قطع عليا، فبصراحه ما كنتش عارفه ان انا اصور، فقلت لازم اكمل لكم العدس بتاعنا. حطينا طبعا طاسه وفيها حته زبده، وهنحط في قلبها شويه الشعريه. وادي شغلنا البوتاجاز على العدس بتاعنا عشان يغلي. ومعانا شويه شعريه كده. ليه شعريه يا شوشو؟ عشان كده يلف على بعضه ويبقى جابس كده، يعني ما يبقاش صايص. ما شاء الله بسم الله بسم الله بسم الله. وهنحط طبعا الشعريه في قلب العدس بتاعنا. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن زي ما انتم شايفين اهوت. هيغلي كده غلوتين بالشعريه عشان يلف كده على بعضه. لو وصلت الفيديو لغايه دلوقتي ما تبخليش على اختك شوشو باللايك الجميل وتعليقكم اللي بيحفزني. وادي معانا كده عملنا طبعا الفصين التوم، قطعنا كده راس توم حلوه كده، وهنهريها وهنهرسها في قلب الكبه بتاعت الخلاط. وجبنا الطاسه وحطينا فيها حبه زيت وحته سمنه صغيره، وحطينا التوم بتاعنا. طبعا يا جماعه الواحد مش مركز، الجو تلج عندنا في الاسماعيليه. وزي ما انتم شايفين حطيت كمان حته زبده صفرة كده. ما شاء الله تبارك الرحمن بتخلي الاكل بيروح في حته تانية خالص. وهنسقط على طول الطشه بتاعتنا بسم الله الرحمن الرحيم في قلب العدس بتاعنا. وبألف هنا وشفا شويه عدس يا جماعه النهارده. عايزه اقول لكم ريحه الطشه جابت اخر الشارع. بسم الله بسم الله بسم الله. ما شاء الله تبارك الرحمن. واحلى شويه عدس النهارده. وادي يومنا وعديناه وب20 جنيه وبس. ربع كيلو من العدس ب15، و10 جنيه بتنجان وطماطم وطماطميتين من عندنا من التلاجة، وكل حاجه كانت في التلاجة متوفره. ويا رب النهارده الفيديو يعجبكم وانتظروني في جديد. السلام عليكم حبايبي.